نزهة الركراكي راحت لزيارة سعد المجرد في المستشفى الخاصة بالحجز أو بالسجن في باريس، وقالوا لها أنه في حالة خطيرة جدا ورافض الكلام مع أي شخص. سعد المجرد كان مقرر أن هو ينهي حياته فعليا، ولكن الطاقم الطبي المجهز واللي على دراية كاملة بأحوال المساجين المبتدئين قام بإنقاذ حياة سعد المجرد فعليا. سعد كان بيحاول ينهي حياته بعد الفضيحة اللي خلاص اللي هي بتلاحقه أصلا من 2016 لحد دلوقتي، وهو مش عارف يعمل إيه بالظبط. انتظروا المفاجأة في الفيديو. فقرر ان هو ينهي حياته فعليا ويتخلص. امبارح كان مظاهر الحزن والألم على وشه بجد، والناس كلها استغربت ان زوجته مراته رايحة معاه في قضية حساسة زي كده اللي هي قضايا الاغتصاب وقضايا الاعتداء، ان زوجته نفسها هي اللي رايحة معاه تحضر القضايا دي.